يا صباح الخير او يا مساء الخير على حسب التوقيت اللي بتشوفوا فيه الفيديو. ايه رايكم النهارده نعمل كريب صيامي بدون بيض بدون لبن بمنتهى السهوله؟ تعالوا مع بعض نشوف. اهم حاجه في نجاح الكريب ان احنا اول ما نخلطه في الخلاط هنستخدم خلاط او مضرب بيض براحتكم انتوا طبعا. نصفيه كويس في مصفى، تنزل معانا اي حاجه زياده او اي كتل، ونحصل على قوام زي ما انتم شايفين، ناعم وسايل وبدون اي كتل. تعالوا بقى نشوف المقادير وازاي حصلنا على قوام الكريب بالطريقة دي. معانا هنا مكتوب على الشاشة كمان 3 كوبايات دقيق، هنحطهم في شفشق الخلاط وعليهم 3 كوبايات وربع مية عادية خالص، مش مدفينها ولا سخنة ولا حاجة، عادي من الحنفية زي ما انتم شايفين. دي ربع الكوباية. ومعانا معلقة كبيرة سكر بتدي لون حلو خالص للكريب بالسكر، ونص معلقة صغيرة ملح. هي دي بس كل المقادير اللي معانا، ما استخدمناش بيض ولا لبن ولا اي حاجة، كلها بسيطة من البيت طالما الدقيق موجود. دلوقتي بنضربها في الخلاط زي ما انتم شايفين، واي قطع نلاقيها بننزلها بالاسبونشة اللي معانا بالشكل ده عشان خاطر تتضرب كويس. سهل خالص، سهل علينا كتير شفشق الخلاط والخلاط. لو حابة تستخدم مضرب بيض براحتك انتي طبعا زي ما تحبي. اهم حاجة نحصل على قوام ناعم سايل بدون كتل، وعشان خاطر نطمن ان مفيش اي كتل من الدقيق في الكريب بتاعنا بنعمل ايه؟ ضروري ان احنا نصفي الكريب بتاعنا اول ما بنضربه، وبنحصل على القوام الناعم السايل في مصفاية في شفشق يكون ليه بوز عشان خاطر يسهل علينا عملية ايه؟ تسوية الكريب، وان احنا نصبه في الطاسة. معايا هنا طاسة حطيت فيها مسحة زيت بالفرشة زي ما انتوا شفتوا، عشان اتأكد مفيش زيت زيادة معايا مسحته بالمنديل. الطاسة ما تكونش سخنة خالص عشان ما تقطعليش الكريب لما يصب في الطاسة. زي ما انتوا شفتوا دهنت الطاسة مسحة زيت، وعشان اتأكد مفيش زيت زيادة مسحتها بمنديل، وصبيت الكريب في الطاسة في النص، ووزعتها ان انا بحرك الطاسة حركة دائرية، وبعد كده بخلي النار واطية شوية. اول ما يفك معايا من الجناب ويغير لون من اللون الابيض للون الاصفر بكده استوى معايا. بقدر دلوقتي اقلبه على الناحية التانية عشان نكمل سواها، مبياخدش وقت خالص عشان نحصل على كريب طري من الجوانب. ما نخففش الكريب واحنا بننزله في الطاسة، نخليه تقيل شوية في الطاسة. القوام هو لكن في الطاسة ما نخلوش خفيف خالص في الجوانب، عشان الجوانب بتبقى كده مجرمشة وناشفة عشان نعرف ايه تتلف معانا بسهولة. بعمل معاكم واحدة تانية زي ما انتم شايفين، نفس الخطوات اللي قلت عليها بعملها. اول ما احس ان هي من الجناب اتحركت وغيرت لون ومفيش عجين خالص ظاهر معايا بقلبها. طبعا بتطلع معايا زي فقاقيع هوا، انا مش عايزاه يكون عيش. ببططها بالاسبونشة اللي معايا بالراحة خالص عشان ما تنقطعش مني. اما بدوس عليها جامد انها بتكون خفيفة رقيقة مش مستحملة، بدوس على الفقاعات بالراحة خالص واقلب. اول ما تستوي معايا بحطها في صينية، ولازم اغطيها بفوطة عشان ما تنشفش معايا. بكرر نفس الحركة تاني، ببعد الطاسة عن النار وبدهنها زيت، وبمسحها برضو بمنديل عشان اتأكد ان مفيش اي زيت زيادة. لو حسيت الطاسة سخنت شوية بستنى شوية عليها قبل ما احط الكريب عشان ما يتقطعش معايا الكريب من سخونة الطاسة. ممكن اول ما تستوي معايا سيكة زي المنظر ده اعلي عليها النار وسط واقلبها، وهكذا وبالراحة خالص. طبعا عدد الكريب على حسب حجم الطاسة، حجم الطاسة هو اللي بيحدد لنا عدد الكريب. اهم حاجة ما نحركش فيه كتير، ما نحركش فيه غير اول ما يفصل الجوانب من الطاسة ولونه يتغير. لو حسينا فيه عجينة في النص
ما نحركهاش خالص، بتكون لازجة لسه في الطاسة عشان ما تتقطعش معانا. احنا كده سوينا الكريب بتاعنا. مقادير الكريب اللي معانا: طلع 12 كريبة، طبعا على حسب حجم الطاسة، لو طاسة كبيرة هيطلع اقل، لو طاسة اصغر هيطلع اكتر، لو نفس الطاسة دي وسط هيطلع ممكن اكتر معاكي او اقل معاكي على حسب كمية الخليط اللي بتحطيها في الطاسة. احنا مش عايزينه تخين قوي، عايزينه ناعم طري خفيف عشان نعرف نلفه. طبعا علشان خاطر نعرف نلفه كويس اثناء الحشو ما بنكترش الحشو بنحطه في النص، ما بنحطوش في الجوانب. الجوانب بتبقى فاضية عشان نقفلها. ما بنسويش الكريب بالتسوية الخالص الناشفة، لا، لازم يبقى فيه ليونة كده طري خالص عشان نعرف نقفله كويس، يكون فيه حتة كده، يكون ني شوية عشان يتلف على بعض ويتحمر ويتسوى تاني. لكن لو حمرناه من الاول للاخر كده محمر عمره ما هيقفل، هيتفتح معانا. تمام. الحشوة تكون صيامي طبعا، ممكن بطاطس بالكاتشب، ممكن شاورما بتنجان، بتبقى جميلة جدا طبعا. اي نوع حشوة بتحبي تستخدمي في المعجنات عامة في الكريب استخدميها. مش بفضل قوي التونة في الكريب، مش عارفة ليه، بحس طعمها بيتغير مع الكريب. براحتك انت طبعا، هي اذواق. زي ما انتم شايفين الكريب معايا طري، بعرف اشكله سواء اعمله رول او شكل مثلث، براحتك انتي. حجم الطاسة هو اللي بيتحكم معانا في عدد الكريب. اهم حاجة ان احنا نصفي خليط الكريب كويس مصفاية عشان نمنع اي كتل تكون فيه. انا نسيت يمكن ما اقول حاجة، لازم نسيبه يرتاح حوالي 5 دقايق بعد ما نخلطه في الخلاط. نخلي بالنا ما ننزلش الخليط الكريب في الطاسة والطاسة تكون سخنة خالص، لانه هيتقطع معانا وهيتبهدل وهنضطر للأسف نرميه. لازم الطاسة تكون سخنة، السخونة المقبولة، لكن مش مولعة خالص. ده عجين يعني خفيف خالص، مش عيش تقيل، لا ده سايل خفيف زي ما انتم شايفين، ما بيتقطعش معايا. ريحته حلوة خالص، طعمه جميل جدا. اي حشوة بتفضليها صيامي استخدميها في الكريب. وبكده نكون عملنا الكريب بدون بيض، كريب صيامي اقتصادي سهل وبسيط، ممكن تقومي دلوقتي حالا تعمليه من سهولته. واي حشوة عندك في البيت موجودة استخدميها. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، وياريت ما تنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس وتعليق حلو منكم، واتمنى تجربوها وتقولوا رايكم في التعليقات، بستناها وبفرح بيها. ميرسي ليكم، باي.